السلام عليكم حبيباتي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ديتكم معايا المركز ياس، وغادي نشارك معكم في نهاية الفيديو المشتريات ديالي. خليكم معايا وقولوا لي شنو الراي ديالكم بالنسبة لهادو المباخر الجداد. البنات اللي كانوا سولوا عليهم، كنت شفت شي groupe البنات سولوا عليهم. المبخرات اللي تيكونوا كتحطوهم هكا وكيبقاو، يعني ما كتحتاجوش انكم تبقاو عاد تهزوها وتدوروها على الضياف، فكتبقى في بلاصتها. مثلا الا عندك الضياف كاين اللي مكتوبة فيها نورتونا شرفتونا، هذيك الكتابة راكم غادي تشوفوها في البداية ديال الفيديو. هذوك المبخرات اللي هما هادو اللي لتحت، انا راه شفت البنات بزاف كانوا كيسولوا عليهم. راه السعر ديالهم داير تقريبا 12 ريال، نقولوا تقريبا 300 درهم مغربية. وهنايا كنوريكم الفازات وداكشي اللي دايرين عليه العرض لتحت. انا ما درتش معكم جولة في المحل كامل، وانما درت معكم جولة على بعض الاشياء اللي انا كنت كنقلب عليها. مهم هنا كنت محتارة بين هذا ال plat ولا الاخر. كنت تشوفوا معايا في نهاية الفيديو شنو خديت، وعطوني الراي ديالكم واش كان قراري في محله ولا لا. قرار على التبصيل ديال الكيك. اختي حيت كنتلف وحق الله ما نكذبش عليكم، كندخل المحلات الماعن كنخرج وانا بزز، عرفتوا بزز كنخرج هكاك. المهم هادو انا كنت حامقه مسطيه على واحد style اللي كيكون شفاف. المهم النهار اللي غادي نلقاه غتشوفوني شنو غادي ندير به. فراسي واحد الديكور باغية نصايبو بهذاك. المهم ما باغياش انا نديرو vase ديال الورد، تتشوفوه كيفاش هما راهم فيزان ديال الورد، ولكن انا كنت باغية الحاجة اخرى. المهم اللي كنت باغية هو هذا اللي هذا بالضبط، ولكن فيه واحد التهريسه وبقات منه اخر حبه. هو هذا اللي كان عجبني، ولكن للاسف ما خديتوش حيت فيه واحد الهرسه. كنت محتارة في هذا ولكن الثاني، ولكن داك الثاني مضبب ما عجبنيش، غيبقى يبان ديما موسخ واخا هو غيكون نقي. المهم كاينين في ال rose، كاينين في الزرق، كاين في ال argenté، كاين اللي فيهم داك ال design بحال هكا محفور، على حسب كل واحد والذوق ديالو. المهم هادو البنات راهم كانوا دايرين في شيئين، كانوا دايرين 16 ريال، لقيتهم انا ب3 4 ريال. المهم خديت هنايا هاد القريعات ديال الزيت. خديت هاد الكوكوط بالحق ماشي من الياس، هذه خديتها من عنده هي من الخوض. شبكة الماعن خديتها من رامز. المهم هنا كنت درت واحد الجولة على شحال من بلاصة كنت مشيت، ولكن ما صورت لكمش كلشي باش ما يكونش عندنا التكرار بزاف، حيت شحال من مرة صورت لكم في هاد المحلات. المهم البنات بالنسبة لهادو المشتريات الثانيين اللي غنشارك معكم، هنايا عندي اول حاجة غنبدا معكم بها هما هاد الصحون ديال الفرن. كاينين الاشكال والانواع، انا اختاريت هذا ال simple حيت عندي بزاف ديال الحاجات في هاد الزجاجي الشفاف. المهم كاين هاد الشكل هذا مخطط، وكاين هاد الشكل هذا اللي فيه بحال نقيطات، وما عرفتش الاثمنه مناسبة جدا. تخيلوا هذا بشحال، هادو جوج كانوا على ريال و50 بيصه، ريال و50 بيصه يعني 25 حتى 26 درهم بجوج بيهم. هادو كبار، واحد كبير بزاف وواحد هكا médium، ماشي صغير، هذا راه médium صافي. وخديت هاد سميتو هاد الصحن ديال الكيك، كنت وريتكم في الفيديو كاينين جوج، هذاك اللي تيجي شي شوية مرفوع، وكاين هادو اللي كيجيو plat. انا اختاريت هذا اللي plat لان عندي بزاف من هادوك ديال الكيك اللي تيجيو هكا شوية عاليين. عفوا، هذا الثمن ديالو ريالين و900، قولوا تقريبا شي 70 درهم هكا. حيت كان عندي قبل منه واحد وتهرس ليا، فاضطريت انني نشري هذا. المهم الغطا ديالو ثقيل ومزيون تبارك الله، وصل عندي بحال هكا الكيك، les tartes، اي حاجة، كرواسون، اي حاجة، وكيبقى هكا فوق الطابله. وهذا هذا ال kettle اللي خديت، والله العظيم الا كان زعما الصراحة شنقول لكم الزربه، زربت باش انني مشيت شريته، لانه فاش جيت لقيت ان اللي عندي حتى هو بحالو، غير انا هذاك اللي عندي كان la marque ديال والله ما بقيت عاقلة دابا نوريه لكم. المهم حتى هو بحال هكا زجاجي وكيدير هكا الاضاءه. المهم انا داك النهار تيسحب لي راه خسر، ومشيت خديت هذا واحد اخر. طلعت ان غير هذاك ال switch اللي فيها شي شوط وصافي وطفات. مشيت شريت واحد، فاش جيت للدار كنلقاه ابيض. يعني شوفي زربت انا مشيت شريته، ما قلبتش، ما تاكدتش من switch اخر. مني مشيت عاوتاني نشريه كنت عاود مزروبه، صافي غير شريته وجيت تنجري. ملي جيت للدار لقيته بيض، عاوتاني مشيت رديته، جبتو هكا في الكحل حيت انا ما كنستخدمش الابيض في الكوزينه. ايوا صافي، وهذا ما كان. ملي صافي جيت ولقيتو خدام قلت صافي ما عليش، صافي نبدل هذاك ونحط هذا، نخلي داك القديم صافي نعطيه لشي حد ولا المهم نحيدو صافي. هذا ما كان. وقولوا لي كي جاتكم ال salle à manger اللي خديت. المهم ما عرفتش مصورتهاش معكم مازال، اللي هي هذه راه كنت صورتها معكم من قبل. المهم بنات هذه هي salle à manger اللي خديت، انا كنت صورتها معكم من قبل في واحد الفيديو ديال محلات الاثاث، كنت قلت لكم راه مشيت شفت زعما شنو عاجبني. المهم يلا كتب باش صورتها لكم دابا. المهم خديت هذه، درت ليها غير هاد سميتو هاد الزربيه هادي في ال gris، حيت انا كنحماق على شي حاجة سميتها ال gris. المهم درت لها غير هاد الزربيه هكا في ال gris، هي زوينة هذه ديال خاصة بالكوزينه، لان فيها من التحت ديالها فيها هذا، يعني كتلصق وحتى حاجة اخرى، يعني فوق تما توسخ غتهزيها وترميها في la machine à laver وصافي. المهم هي هذه كيف ما كتشوفوا معايا. المهم انا الاثاث اللي كان عندي كامل كما قلت لكم راه بدلته، غير كل ما نكمل شي بلاصة غادي نصورها معكم. انا الكوزينة صراحة شحال من حاجة باقي ما كملتهاش فيها، باقي باغا ندير واحد coin café، باقي المهم بزاف ديال الحاجات في راسي، داكشي علاش مازال ما صورتهاش معكم كاملة. المهم وقت ما نكمل ان شاء الله شي حاجة ولا نشري شي حاجة غادي نشاركها معكم. صافي. المهم كراسة هما هادو. عطيوني الراي ديالكم، قولي كي جاتكم salle à manger، كي جاكم هذا الشيء هذا اللي خديت اليوم. المهم مرة تنخطفوا هكا شي حاجة اللي تتعجبني صافي، وشي حاجات كنسى ما كنصورهمش معاكم صافي كنكون حليتهم، والحاجة اللي غنكون بحال هكا مازال مفكرة راه غادي نصورها معاكم. يلا حبيباتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم. مع السلامة حبيباتي.